السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي ندخلو في الدرس ديال ترانسميتر سون موديفيكاسيون دو لا فيتاس. غادي نشوفو ان شاء الله لي زاكوبلومون، الانواع ديالو اللي هما ريجيد، الاستيك، فليكسيبل، ونشوفو لي ميثود دو كوبل ابخي لي زومبرياج انستانتاني بروغريسيف اي ابخي فران. ان شاء الله نشوفو نديرو شي اكزيرسيس ولا شي ابليكاسيون. للاشاره فقط، هاد سميتو ديجا درتهم، هاد الدور لي كود ديجا كنت شرحتهم، ولكن كانوا جايين بزاف ديال لي كومونتير باللي كان الصوت ناقص. داكشي علاش غادي نعاود نديرهم ان شاء الله، وكنتمنى يكون الصوت مقاد هاد المره. نبداو على بركه الله. لي زاكوبلومون. بالنسبه لي زاكوبلومون، شنو هما لي زاكوبلومون؟ لي زاكوبلومون هما هادو. la transmission de l'énergie la transmission de l'énergie mécanique du moteur élastique à la pompe centrifuge assurée par un mécanisme appelé les accouplements. وهذا يعني هاد لي زاكوبلومون كيوصلونا الموفمون. فهاد ليكزومبل مثلا من واحد الموتور، من واحد لاربغ ديال الموتور حتى لواحد لا بومب، من ارب ان الارب، يعني كيوصلنا الموفمون سون موديفيكاسيون دو فيتاس، يعني بلا ما يبدلنا لا فيتاس. دونك هذا هو الدور ديال سميتو ديال لي زاكوبلومون اون جينيرال. في اللو كيكون عندنا دي زارب سيباري، ابري كيكون عندنا لي زارب لي، يعني كيكون بحال ملاصقين. فونكسيون جلوبال lié en permanence deux arbres، يعني كان ليا واحد جوج ديال لي زارب بواحد لا مانيير لي بيرمانونس، يعني ما نقدرش مثلا نسيباريو هاد لي زارب ملي يكون مثلا الموتور خدام، ما نقدرش نسيباريو هاد لي زارب. دونك دي مانيير بيرمانونس et sans modification de vitesse. Transmettre sans modification de vitesse un mouvement de rotation، يعني بلا ما يبدلنا فيتيس ديال اللي كيوصل. pour la puissance mécanique، العلاقة ديالها باينة، P égale couple fois oméga C fois oméga. La puissance en watts, le couple en mètre newton, et oméga la vitesse angulaire en radians par seconde. يفعل في الغالبية ديال لي زيكزارسيس كيعطيونا ان، ما كيعطيوناش اوميغا، كيعطيونا ان اللي هي لا فريكونس دو روتاسيون بيان نومبر دو توب بار مينوت. الو باش نحول من ان اوميغا كنضربو في دو بي على 60 صافي، وكنعوضو في العلاقة. ندوزو بلاتي لي تيب دي زاكوبلومون. من قبل غنشوفو المهم تيب دي زاكوبلومون. غنشوفو التيب الاول هو لي زاكوبلومون ريجيد. ليزافونتاج ديالو هو سامبل ايكونوميك. ليزافونتاج ديال هو سامبل ايكونوميك، يعني سامبل باش ترياليزي. هو مثلا هو هذا، نشوفو من بعد الانواع ديالو. exigeant une parfaite alignement des arbres à coupler. هنا يعني خاص هاد لي زاكوبلومون ريجيد باش نصايبوا اون اكوبلومون ريجيد. واحد لاكوبلومون ريجيد خاص هاد لي زارب يكونوا في واحد لا لين. ما خص مثلا هاد الارب الاول يكون هنايا والارب الثاني مثلا يكون في جهه اخرى، ولا لا تكون شي دوغري. يعني خاص يكون واحد يكونوا في لا ميم لين، يكون لي زاكس ديالهم يكون بريسك بحال هكا واحد لاكس. واحد انكونفينيون اخر هو نو فلتر با لي فيبراسيون، يعني ما كيفلتريش لينا هاد الزاكوبلومون، ما كيفلتريش لينا لي فيبراسيون، ما كيحيدش لينا فيبراسيون. سامبول ديال الزاكوبلومون ريجيد هو هذا، عقلوا ليه ضروري جدا. باردون النوع الاول في لي زاكوبلومون ريجيد كاين انترينمون بار اوبستاكل، يعني بار اوبستاكل عندنا المونشون ايغوبي
عندنا المونشون هي هادي، الكوبي هي هادي. الوغ كيفاش كيخدم هاد سميتو هاد لاكوبلومون، كان كندخلو مثلا لاربغ الاول هنايا، كاين هنا واحد التخو كندخلو فيها الكوبي. لا ميم شوز بالنسبه للاربغ الثاني، كندخلو لاربغ هنايا، كندخلو الكوبي في هاد لا تخو. اي فوالا، هنا صايبنا لاكوبلومون. دونك فوالا شي سامبل. المونشون اي كلافيت، لا ميم شوز تا بحال تقريبا المونشون الكوبي، غير هنايا كاين في بلاصة الكوبي كاين الكلافيت. دونك هو كندير مثلا هنايا كندخلو سميتو كندخلو لارب، كنديرو كلافيت. لا ميم شوز بور لارب الثاني. فوالا، وبيا كنشدو لارب كندخلو فيه كلافيت، عاد كندخلو المونشون. لا ميم شوز بالنسبه للارب الثاني. غندوزو نشوف المنيو، نديرو بوز.